السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. Alors c'est Gold Class كالعادة و comme promis فيديو جديد. لا genre depuis longtemps ما درنا لكمش live جديد، donc هذه الناس اللي ما تعرفناش، انا فاتحين في ولاية سطيف، لا سطيف، la maison Mobilis تاع ولاد ابراهيم. للناس اللي راها هنا، s'il vous plaît بارطاجيو لنا maximum le live. هاد المرة هادي جيناكم promotion واعرة بزاف بزاف بزاف، les soldes اللي الناس كاع راها تسنى فيهم، c'est bon راه حق وقتهم ودرنا لكم les soldes كيما يحب خاطركم، درنا لكم des prix صح ارض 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 ارض. Voilà، donc الناس اللي هنا، s'il vous plaît بارطاجيو لنا maximum، نستناوكم تطلعوا شوية في ال live، après نبدا نعطي لكم. En tous les cas le magasin كامل راه en promotion، les filles، les garçons، genre كاع، même les bébés درنا لهم des promotions شابين، بلا ما نساو les packs اللي انا دايرينهم et tout et tout. Déjà الناس déjà اللي مالفين يشريو علينا راهم على بالهم بلي déjà عندنا اسعار في المتناول، الحمد لله. عندنا prix وعندنا qualité، وزدنا درنا لكم هاد les promotions هكذا باش الناس كاع تشري وناس كاع genre تكسي ولادها. هذه نعاودو نذكروا الزبائن الكرام ب l'adresse تاعنا، ولاية سطيف، لا سطيف، la maison Mobilis تاع ولاد ابراهيم. ورا ايمن نقصنا شوية في الغنى. Voilà، عبورات وحشناك، ما انا توحشتكم، ça fait longtemps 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 ما قصرناش. Voilà، بارطاجيو ال live الجميع، واحد راه هنا نطلب منكم غير تبارطاجيو لي live باش نبدا نعطيكم ونعطيكم des prix، ça vaut vraiment le coup. Genre la promotion هذه غادي ان شاء الله كاع ولادكم يتكساو وكاع يشريو ويلبسوا. هذه هي. Donc واش راح نقول لكم؟ كيما قلت لكم راح تشمل كاع les articles اللي راهم عندنا لهنا، soit pour fille ولا pour garçon. جزاكم الله خيرا، شكرا، ربي يعيشك ان شاء الله، انتوا اللي كتستاهلوا الزبائن تاعنا. Voilà، عبوره الحلوة، انا من الاولين، توحشناك، واش حوالك؟ رانا مسلمين عليك كاع. احلام، والله غير لاباس الحمد لله، انا توحشتكم، راني لاباس، ça va الحمد لله، انتي واش راكي؟ Sinon احلام بارطاجي لي ال live، بالي كي من المتابعين الاوفياء لينا، زيدي بارطاجي لي. نستناكم تلحقوا شوية يطلع le max ونبدا نعطي لكم. Sinon ديروا عفسه شابه، donc لو كان يطلع لنا le live هذا يفوتنا واحد le nombre précis، donc زيد ندير لكم surprise شابه بزاف بزاف بزاف. هذه نزيدو ندير لكم promotion على la promotion. Voilà، هذه هي. Donc ما نطولش عليكم بزاف بزاف. D'abord pour commencer نبدا نعطي لكم les articles. نبداو premièrement بهاد البيجاما، c'est تلبس شحال من 8 ل 12 سنه. Vous savez شحال راها دير؟ راهي دير غير ب 100، حاجة coton، حاجة شابه بزاف بزاف، وفيها d'ailleurs les couleurs وكاع، donc فيها le jaune، فيها le mauve، فيها ثاني، واش فينا couleur؟ فيها le crevette ثاني normalement. هذه هي. فيها ال rose ثاني. Voilà، عندنا ثاني هاد le modèle هذا راه يدير معنا غير ب 115 mille، alors que كانوا يديروا 210,000. كيف كيف يلبسوا من 8 حتى ل 12 سنه، donc حاجة كيما هكذا genre de bonne qualité، en plus l'âge كبير، يعني تلبسي بنتك ولا genre بحاجة genre 12 سنة حاجة ب 100 et quelques، c'est vraiment بزاف مليح. Voilà، ماذا بينا كاع تبروفيتيو. عندنا هادو ثاني، هادو c'est des pantalons larges، par contre كاين تاع ال fuseau راهم يديروا غير ب 100 mille، وهذا ب 115، كانوا يديروا 210,000. D'ailleurs تقدروا تقراو في les commentaires، الناس اللي شراتهم déjà علينا راهم على بالهم، يعني حاجة de très bonne qualité وبشهاده الجميع. سلام عبوره، ام سيم راكي هنا؟ واش راكي شوية؟ يهبلوا روعه. Voilà، هاي قلت لكم ام تسنيم، شهد شاهد من اهلها. الحمد لله راه عندنا prix مليح وعندنا ثاني qualité شابه بزاف، ما تخيروش رواحكم، مرحبا بكم. عندنا ثاني هادو اللي راهم هنا، هذه كيف كيف normalement ب 100، 95 ماشي même pas 100. عندنا ثاني هذوك، ايمن معليش دير هادو ثاني. هذه شحال دارت؟ 89. هذا fuseau دير غير ب 89,000. Voilà، انا فيها هاد la couleur ثاني غير ب 89. Voilà، بروفيتيو. Déjà باش نقول لكم غدا بحول الله المحل راح يكون في الخدمة ابتداء من الساعة 9:30 حتى la nuit ان شاء الله. Voilà، بالنسبة لخدمة التوصيل normalement راح تكون متوفرة معنا، on verra. هذه غير ب 100 ثانية، تلبس من عام ل5 سنين، c'est la deuxième couleur تاعها. عندنا هذه ثاني شحال؟ 95,000. Voilà، من عام ل5 سنين حتى هذه. هذه هي. Donc عندنا ثاني هاد la deuxième couleur تاعها كيف كيف 95. كاين هذا le modèle ثاني، موديل باهي بزاف بال fuseau تاعو، donc يلبس l'âge الكبير كيما راكم تشوفوا، من 4 ل 8 سنين غير ب 90,000. Voilà. كلش. قاش ولاد عام، d'accord، كاينين راهم كاع فيهم promotion. عندنا ثاني pour celles qui cherchent des ensembles، عندنا des ensembles avec jupe، مازال وقتهم bien sûr، يديروا غير ب 145 الف، alors que شوفوا le prix، l'ancien prix 214. D'ailleurs كيما كنتو تشوفوا، راني نسيي نعطيكم les prix، l'ancien prix و le prix جديد، هكذا باش كاع الناس دير حسابها. حنا كي نديرو promotion نعطيو لها حقها، هذه هي. Voilà، نعاودو نذكروا الزبائن برك ب l'adresse، ولاية سطيف، لاصقي في la maison Mobilis تاع ولاد ابراهيم. اهلا وسهلا بكم عندنا. غدوه ان شاء الله 9:30 حنكونوا في الخدمة بحول الله. اهلا وسهلا ومرحبا بكم كاع. تلبس كبيره، 4 7. ان شاء الله je vais venir de Béjaïa pour voir votre magasin. مرحبا بك الاخ نصر، اهلا وسهلا، مرحبا بك ومرحبا بكاع ناس بجايه، وتحية كبيرة للناس بجايه، وتحية لجميع واحد راه يتبع فينا من بعيد، وتحية كبيرة ثاني للناس اللي راها تدعم فينا. Merci beaucoup، يعطيكم الصحه. Donc عندنا ثاني هاد les robes، نعطي لكم quelques modèles من les robes. عندنا هاد الروبه، à vos avis شحال دير؟ غير ب 115 برك. كلشي راهم promotion. الناس اللي تحب ت profiter، voilà، تقدروا تجوا تشريو دركا وت profiter و. كيما درنا هذه غير 155، ب 155 الف. هذه هي. J'espère que ما طولناش بزاف مع الفيات، سامحني. وتنعت لكم garçons. D'ailleurs سامحونا برك، ما نقدرش نعت كلش، c'est juste باش تدو une idée برك. En tous les cas عندنا par exemple هاد la robe، هذه راهي غير ب 230، deux pièces، enfin 3 pièces، ماشي deux pièces برك. Voilà، sinon si نعتو لكم pour garçons باش ما نطولش، على بالي راكم بزاف تسناو في les garçons. Sinon سامحوني بزاف كي مانيش نقرا في les commentaires، لا غالب. Sinon نقرا شوية les commentaires. Voilà، عندنا هاد l'ensemble هذا راه جاي manches longues، donc 3 pièces manches longues، pull مع شوميز مع بونطالون، 3 pièces، pantalon en jean. شحال يدير؟ 245. Voilà، فيه les deux couleurs هذوما. هذا موديل. ما فيه le rouge، enfin 3 couleurs. انا ثاني هذا le modèle هذا غير ب 220، كان يدير 340، و manches longues كيف كيف، بونطالون هكذا. بلا capuche. بلا capuche كيما قال لكم. Voilà، زيدو نعطو لكم هذا le modèle هذا غير 245. والله الحمد لله لحقت retard، ربي يعاونك حبوبه ام وسيم، merci beaucoup. قاش ولاد عام، دوك نعت لكم. الله يبارك، ربي يبارك في رزقك ان شاء الله. حتى هذا راهم promotion 315، alors que كان يدير 420 normalement، si je me trompe pas. انا كيف كيف موديل هذا باهي بزاف، 265 الف، كيف كيف 3 pièces، chemise مع le pull avec pantalon. سلام مديره وسلام رحيم. شكون هذا؟ عليكم السلام، خالد. سي خالد، يعطيك الصحة سي خالد. عندنا ثاني les costumes راهم promotion، على بالكم وقت les fêtes وكامل. Voilà، كيف كيف pantalon jean 3 pièces وكامل le pack تاع pantalon avec pull تاع 150، تشريهم في زوج مع بعضهم يستقام لكم غير ب 150. راه مازال disponible ومازال متوفر العرض، مازال العرض تاعو مازال ساري. عندنا كيف كيف les costumes هادو ثاني في 3 pièces، كيف كيف en promotion. Les chemises ديروا ب 99,000 كيف كيف. هذه هي، j'espère que ما طولتش عليكم بزاف. Après عندنا هذوك les ensembles هذوك اللي راهم لهيه، نزيدو نديرو لكم نديروهم promotion في les pulls. Voilà، les pulls هذوما شحال نديرو لهم؟ زوج ب 150. Voilà، هيا خلاص، زوج ب 150، حاجة coton، فيهم بزاف les motifs. راح ماليش تجي الا بغيت. ما بغيت. زوج ب 150 برك، alors que بالك le pull وحدو كاين حتى اللي كانوا يديروا ب 140، كيما هذا كان يدير ب 140، alors تدو زوج les ensembles هذوك تاع شورت. هذا 120. هذا كان يدير ب 120، تدو زوج يتقام لكم غير ب 150، حاجة coton. هبلتونا، خلونا نشريو الادوات ما شاء الله، ربي يرزق الحلال. شكرا الناس الطيبة والناس اللي قلوبها نقية، merci beaucoup، ربي يقدركم ان شاء الله كامل ومرحبا بكم. عاودوا نذكروا ب l'adresse، ولاية سطيف، لاصقين في la maison Mobilis تاع ولاد ابراهيم. هذه هي. Sinon عندنا quelques ensembles كيف كيف، هادوما زوج بشحال؟ ب 199. Voilà، حاجة coton كيف كيف، والناس بزاف كانوا داو منهم، انا زدنا نقصنا لهم في le prix، donc زوج ب 199. ما نطولوش معاهم بزاف، c'est pas la peine. فوتوا لل bébé اللي بلي الناس بزاف راها تسنى في ال bébé. كيف كيف راه عندنا des articles بزاف en promotion pour les bébés. عندنا par exemple نبداو ب le premier modèle، هذا غير 90000، voilà. 85. 85000، 3 pièces. كيف كيف 70000، هذا la couleur deuxième تاعو هكذا. صح، عندنا هذا 99000، 3 pièces، حاجة تاع demi-saison. هذا كيف كيف manches longues 110000، حتى هذه 105000، 99000، voilà deux pièces. اما الاولى تاع 99000، oui، مازالها disponible. Voilà، عندنا هذه ثاني كيف كيف en promotion، manches longues 3 pièces، حتى هذه هي. هذا كيف كيف 3 pièces. عندنا هاد la robe، هذه la fameuse robe تاعنا، راهي ولات غير ب 150000. بارطاجيونا le live s'il vous plaît. Après نقراو les commentaires تاع مايار. قالت لي سلام عبوره، ليك وحشة كبيره، نعتي القش تاع ذكور 8 سنوات. مايار، اني نعت القش تاع 8 سنين. دوك نخلي لكم le live enregistré هكذا باش كاع ان شاء الله تشوفوه، الناس اللي ما عندهاش connexion دوكا ولا باش اللي ما لحقتش بينا في le live هذا. بارطاجيو لي le live يلحق دوكا، كون par exemple يلحق 300 vues، ندير لكم surprise واحدة اخرى، genre promotion la promotion، والله promis. هادو راهم غير ب 90000، راه يلبسوا de 6 jusqu'à 24 mois. Voilà، بلا capuche، حاجة très bonne qualité. شوفوا كيفاش le modèle يجي porté، حاجة شابه بزاف بزاف. وهذه هي. Sinon غدا بحول الله 9:30، راني ناكد على الوقت برك باش ما يكون كاين حتى خلط ولا سوء تفاهم. 9:30 ان شاء الله نكونوا في الخدمه. هذه هي. نطلب منكم الزبائن الكرام تاعنا ان شاء الله تكونوا كيما نقولوا تكونوا متفاهمين، parce que كما على بالكم même si يكون علينا شوية ضغط ولا انا genre on va faire notre mieux باش نقدموا خدمة مليحه. هذه هي، هذا بينا تعاونوا معنا شويه. وهذه هي نظام شو نظام في المحل. وهذا كان يعطيك الصحة المديره، شكرا سي خالد. C'est bon نحب انا هذه غير ب 100000 هكذا. انا هذه 99000 ثاني، انا هذه ب 100000 كيف كيف. ايا نجيبكم المخير كاع ensemble كيما هكا تاع demi-saison، genre ب les manches وكاع غير ب 159، alors que كانوا يديروا 250، كانوا يديروا 300، ça dépend على le modèle، غير ب 159. Vous voyez donc، سامحني رحيم، الحيط هذا كاع راهو ب 159 الف. هذه هي. Donc تدو une robe ولا deux ensemble ب 159. Les pulls كيما كنت نقول لكم قبل زوج ب 150. هذه هي. Donc واش حادي نزيد نقول لكم؟ عندنا l'ensemble الباهي هذا. D'ailleurs قبل جات لينا une cliente، si tu passes par là نقول لك هاي، c'était la première اللي داتو، parce que هذا وين genre قبل باك وين حطينا له le nouveau prix تاعو. كان معنا بشحال؟ 420، ولا معنا غير 270 الف. هذه هي. اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نذكركم l'adresse: ولاية سطيف، لاصقين في la maison Mobiliste ولاد براهم. وهذه هي. Donc j'espère que ما نسيت والو، نكون نعت لكم كل شيء. هذا مكان 155. Voilà، عندنا هذا ثاني ب 100 185، 3 pièces مع le sac تاعو، كان 285. Les robes en jean ثاني راهم عندكم فيهم بزاف بزاف تاع le choix. هذا هي. هذا le modèle شحال ولا يدير؟ غير ب 130 برك. Donc كاين فيه اللي لبس de 6 jusqu'à 24 mois، من 6 حتى 24 شهر، وكاين اللي لبس من عامين ل 5 سنين، هكذا باش ديروا حسابكم. هذا ما كان. J'espère que ما طولتش عليكم. كش ما نسيت رحيم avant de finir؟ هذه ولات غير ب 170، كانت 270. Voilà. هذه نعاود نذكركم برك ولا ننسيستي عليكم، s'il vous plaît كونوا متفاهمين. وهذا ما كان. مرحبا بكم، 9:30 بحول الله حنكونوا لهنا ونفينوها، نختموا le live تاعنا ب les chemises اللي راهم ب 99000. Voilà، كيما على بالكم la rentrée راها جايه، لازم وليدكم تلبسوا حاجة شابه، حاجة classe وكاع. Gold Class الله يوفر لكم كاع راكم باغيين. مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا فرحتوا ولا نكونوا على الاقل عاوناكم شوية هكذا باش الناس كاع تقدر تشري. وهذا ما كان. اهلا وسهلا ومرحبا بكم. Je crois que c'est bon، نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا. مرحبا بكم معنا. نذكركم l'adresse قبل ما نروحوا: ولاية سطيف، لاصقين في la maison Mobiliste ولاد براهم. وهذه هي. هيا صحة شكم.